الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome to online Quran lessons. Dear student, in this lesson we will learn the Suratul Qariya in Amma Para. Let's start. Repeat after me. Bismillahir Rahmanir Rahim. Suratul Qariya. Al-Qariyatu mal-Qariya. وما أدراك ما القارية يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه فأمه حاوية وما أدراك ما هي نار حامية بسم الله الرحمن الرحيم سورة القارية القارعة ما القارية وما أدراك ما القارية يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه فأمه حاوية وما أدراك ما هي نار حامية. Thanks a lot. Please like, subscribe and share my channel.